تعالوا نشوف بقى الجزء اللي بعد كده اللي هو Dynamic Routing Protocols. تمام؟ Dynamic Routing Protocol. تمام؟ النقطة اللي هنتكلم فيها النهاردة ايه هي Dynamic Routing Protocols؟ وايه هي definitions؟ وايه هو الريسك؟ دول الثلاث نقط بتوع النهارده. ماشي؟ طيب خدنا المرة اللي فاتت ان احنا لما يكون عندنا فرعين بنبدأ نوصلهم عن طريق الوان، مقدم خدمة الوان، واتفقنا ان مقدم خدمة الوان هيوصل الفروع بخطوط تليفون، يعني هتبقى الكابلات اللي واصلة ارض 11، واحنا محتاجين ان احنا الكابلات اللي تبقى متصلة عندنا سريالات. ليه؟ عشان جميع البروتوكولات تشتغل، فبنجيب حاجة اسمها كونفرتر CCU/DCU يحول لي من خط التليفون لايه؟ للسريالات. تمام. وبعد كده اتعلمنا ان انا لما بوصل الفروع ببعض الشبكات ما بتكلمش بعضها باي ديفولت. ليه؟ لان كل راوتر بيبني جدول اسمه راوتنج تيبل، والراوتنج تيبل بيتبنى ازاي؟ اول حاجه الراوتر بيكتشف الشبكات الدايركت كونكت، فبالتالي اي شبكه دايركت كونكت هيعرفها لوحده. لكن لو عندي شبكات بعيده الراوتر بتاعي مش هيعرفها، لازم انا اللي اعلمها له عن طريق حاجه اسمها راوتنج بروتوكولز. والراوتنج بروتوكولز نوعين، لا اما ستاتيك لا اما دايناميك. ببدا اعرف الراوتر بتاعي الشبكات البعيده عنه بطريقه ستاتيك، سواء ان انا اديله الاكزيت انترفيس، اسم الانترفيس اللي يخرج منها، او اديله نيكست هوب اي بي الراوتر التالي اللي انا هروح عشان اساله على الشبكه. تمام؟ فاتفقنا ان انا بضيف كل شبكه موجوده عند جيراني عندي في الراوتر بتاعي. بس كانت المشكله لما بتصل بالانترنت كان ايه؟ الانترنت عندهم مواقع كتيرة جدا زي جوجل، فيسبوك، يوتيوب، ياهو. فانا دلوقتي محتاج اضيف جميع الشبكات اللي على الانترنت عندي في الراوتنج تيبل. هيبقى حجم الراوتنج تيبل ضخم جدا، وكمان هتبقى عملية مرهقة جدا. فعشان كده عملنا حاجة اسمها ايه؟ ديفولت روت. تمام؟ ايه فكرة الديفولت روت؟ ان انا بحدد له الانترفيس اللي يخرج منها. تمام؟ وبعدين بروح قايل له اي حاجه ما تعرفهاش اخرج من الانترفيس الفلانيه، او اي حاجه ما تعرفهاش وروح للنكست هوب الفلاني. فده فكره الديفولت. ماشي؟ ده اللي احنا خدناه السيشن اللي فات. اللي عنده اي مشكله او اي سؤال في حاجه احنا خدناها السيشن اللي فات او السيشنز اللي قبلها يستناني بعد السيشن يطلب مني اشرح له المشكله دي ليه هو لوحده. لكن انا مش هضيع وقت السيشن. كفايه الوقت اللي بيضيع النهارده قاعدين بنحاول عشان نلاقي لاب شغال فيه انترنت، فكمان مش هضيع وقت السيشن في شرح حاجات اتشرحت. انا في كل سيشن بسال كل مش فاهم حاجه يقول، فوقتها نروح شرحين. اللي مش فاهم حاجه بقى في خلال السيشن يجي لي بعد سيشن واقعد اشرح له الحاجه اللي هو مش فاهم. لكن وقت السيشن مش هضيعه في كلام فارغ. وصلت الفكره؟ تمام. احنا دلوقتي عندنا ايه؟ موضوع جديد اللي هو دايناميك راوتنج بروتوكول. نشوف الدايناميك راوتنج بروتوكول بيشتغل ازاي. تمام. يبقى احنا اتفقنا ان الراوتنج بروتوكول دي عباره عن بروتوكول used to teach router remote networks. بروتوكولات بتستخدم عشان تعلم الراوتر الشبكات البعيدة عنه. والراوتنج بروتوكولز نوعين، التايبس نوعين، لا اما ستاتيك
لا اما دايناميك. تمام. اتفقنا الاستاتيك انا بشاور على كل شبكه على حده. تمام. لكن الدايناميك بخلي الراوترين يتصاحبوا على بعض ويبعتوا الشبكات ما بينهم وبين بعض. الدايناميك نوعين لا اما اي جي بي لا اما اي جي بي. اي جي بي interior gateway protocols. يعني ايه interior gateway protocols؟ بروتوكولات داخلية. بروتوكولات داخلية. سيب الوقت شوية. interior gateway protocols بروتوكولات داخلية، و exterior gateway protocols بروتوكولات خارجية. لا يعني ايه بقى بروتوكولات داخلية وبروتوكولات خارجية؟ داخل ايه وخارج ايه؟ عندنا حاجة اسمها autonomous system. عندنا حاجة اسمها autonomous system. ايه المقصود بالautonomous system؟ الautonomous system مقصود بيها لما يكون عندك مجموعة شبكات. مجموعة شبكات يعني ايه؟ يعني مثلا مجموعة فروع لشركة. الفروع دي تحت إدارة شركة واحدة، دي بنسميها autonomous system. يعني ايه؟ يعني مثلا لو عندك شركة اسمها شركة اكس. الشركة الاكس دي عندها شبكات في المنصورة واسكندرية والقاهرة، 3 فروع. موصلة ال3 فروع دول ببعض. ده بنسميه ايه؟ autonomous system. يبقى مجموعة شبكات تحت إدارة مركزية واحدة. يبقى some networks under common administrative domain. some networks بعض الشبكات under common administrative domain تحت إدارة مركزية واحدة، أو إدارة مجال واحد، أو إدارة هيئة واحدة. ده بنسميه autonomous system. تمام. الautonomous system ده بياخد رقم من 0 ل 65535 وما يتكررش على مستوى العالم. unique number from 0 to 65535. تمام. ايه ده؟ يعني كل شركة في العالم هتاخد للشبكة بتاعتها autonomous system رقم من 0 ل 65000؟ بس مش كل الشركات لازم تاخد رقم autonomous system. طيب افرض الشركة بتاعتي ما خدتش رقم autonomous system، هنشتغل ازاي؟ في الحالة دي ممكن تاخد رقم autonomous system بتاع الاي اس بي اللي هيوصله. يعني كل شركة في العالم ليها عدة فروع، قدامها حلين. الحل الاولاني ان هي تاخد رقم autonomous system خاص بيه. ده رقم بتاخده من منظمة ايانا اللي بتوزع البابليك اي بي، وبنفس الوقت بتدي للناس ارقام autonomous system. خد لك رقم واشتغل بيه. طيب افرض انا مش عايز اخد رقم، ما ينفعش الشبكة بتاعتي تشتغل؟ لا ينفع، بس في الحالة دي هتعتمد على رقم autonomous system بتاع مين؟ الاي اس بي. الاي اس بي اللي وصله. يعني انت بتوصل تبع تي داتا، تبع فودافون، تبع اورنج، تبع اتصالات، تبع شركة لينك، فتاخد رقم autonomous system. وصلت الفكرة؟ بتاع شركة الاتصالات اللي وصلت. طب ايه الميزة ان انا اخد رقم
autonomous system خاص بيا. الميزة في الموضوع ده security، لأن دلوقتي أنت بتيجي في الشبكة العنكبوتية شبكة الإنترنت وتحدد فروعك بأوتونوموس سيستم معين، فكده دلوقتي أنت اديتهم security إن هما ما ياخدوش داتا من أي شركة تانية، تمام؟ فبتديهم security. والميزة كمان ان انت تقدر تعمل عليهم advanced routing protocol feature، يعني تقدر تعمل عليهم شغل راوتنج احترافي. هنشوف الكلام ده قدام ان شاء الله. طب افرض انا ما عملتش كده، خلاص انت هتعتمد على رقم الاوتونوموس سيستم بتاعتي ده اللي هي موصلات. طيب مثال، انا دلوقتي عندي 3 فروع، فرع في المنصورة، فرع في أليكس، فرع في كايرو. وصلت ال3 فروع دول واديتهم رقم اوتونوموس سيستم، وليكن الاوتونوموس سيستم بتاعهم 1، تمام؟ وجيت عملت شوية فروع تانية في الجيزة وفي لوكسور وفي أسيوط، ووصلتهم برضو ببعض واديتهم رقم اوتونوموس سيستم، وليكن اوتونوموس سيستم 2. فيبقى الفروع دي المنصورة واسكندرية والقاهرة في اوتونوموس سيستم 1، ولوكسور والجيزة وأسيوط في اوتونوموس سيستم 2. حبيت بقى انقل داتا من كايرو للجيزة فوصلتهم ببعض. فقالك دلوقتي لو انت هتنقل شبكات داخل الاوتونوموس سيستم 1، يبقى انت كده شغال ببروتوكولات IGB Interior Gateway Protocols. لو انت هتنقل شبكات داخل اوتونوموس سيستم 2 فتبقى شغال IGB Interior Gateway Protocols. لكن لو هتنقل شبكات من كايرو للجيزة يبقى انت شغال براوتنج بروتوكولز EGB Exterior Gateway Protocols، تمام؟ فيبقى انت دلوقتي لو هتنقل شبكات داخل الاوتونوموس سيستم هتشتغل ببروتوكولات IGB، ولو هتنقل ما بين الاوتونوموس سيستم المختلفة هتشتغل ببروتوكولات EGB، تمام؟ يبقى كده نلخص اللي قلناه. عندي انواع الراوتنج بروتوكولز، لا اما ستاتيك لا اما دايناميك. الستاتيك خدنا فيها بقى شغل الستاتيك روت والديفولت روت كلام، لكن الدايناميك نوعين، IGB Interior Gateway Protocols بروتوكولات داخلية، و EGB Exterior Gateway Protocols بروتوكولات خارجية. واتكلمنا على مين؟ الاوتونوموس سيستم. قلنا الاوتونوموس سيستم collection of networks، مجموعة شبكات under a common administrative domain، تحت إدارة واحدة. والIGB operates within an autonomous system، بيشتغل داخل الاوتونوموس سيستم. والEGB connect different autonomous systems، بيربط ما بين الاوتونوموس سيستم المختلفة. يعني انا مثلا عندي اوتونوموس سيستم 100 واوتونوموس سيستم 200، فدلوقتي داخل الاوتونوموس سيستم ده شغال IGB، داخل الاوتونوموس سيستم ده شغال IGB برضه. طب ما بين الاوتونوموس سيستم ده وده شغال EGB. في موقع عايزكم تشوفوه، الموقع ده بيعرفني مين الشركات اللي واخده اوتونوموس سيستم في العالم، وممكن تحدد اي دولة عشان تعرف مين الشبكات اللي فيها. اللي حصل النت فصل ليه؟ جوجل هو ده الموقع https://bgb.he.net
سلاش كونتري وتحدد له الكونتري وليكن ايجيبت. تمام. فهنا جايب لي جميع الاوتونوموس سيستم اللي موجوده في مصر. فهنا دلوقتي الرقم ده 8452 ده الاوتونوموس سيستم بتاعتي اي داتا. 20928 ده بتاع نور جروب. 24835 فودافون. ها؟ لا ده ارقام الاوتونوموس سيستم اللي هم خدوها، والارقام دي ما يتكررش على مستوى العالم. بس لاحظ ما هياش شركات انترنت بس هي اللي واخده الارقام دي. يعني لو نزلت تحت كده شويه هتلاقي مثلا غبور اوتو واخد ايه رقم اوتونوموس سيستم خاص بيه 37252. هتلاقي مين كمان Egyptian University الجامعات المصرية 2561. كريدت اجريكول ايجيبت البنك ده 37000. ايجيبت اير مصر للطيران 37250. فهتلاقي ناس كتير واخدين ارقام. بس هتلاحظ بقى حاجة جديدة، احنا كنا بنقول الارقام اخرها 65535. هتلاقي هنا اهون شايفين لينك داتا سنتر فور داتا سيركوليشن 328000. فده معناه ان نزل فيرجن جديد من ارقام الاوتونوموس سيستم. الفيرجن ده بيبقى اكتر من 65000. ممكن بقى زودوا الرينج شوية على اساس في شركات كتيرة حبت تاخد ارقام اوتونوموس سيستم زي ايه، زي اودي بنك اس اي مستشفى الاطفال 57357 واخدة رقم 328011. ووادي دجلة اللي هو النادي واخد 327846. طب ايه بقى دي؟ ايه الارقام ده؟ ايه دي؟ عدد الجيران بتوعي في اي بي فيرجن 4 ودي عدد الجيران بتوعي في اي بي فيرجن 6. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا دلوقتي داتا الاوتونوموس سيستم بتاعها متصل ب 184 اوتونوموس سيستم تاني. تمام. لكن الرقم ده هو عدد الشبكات اللي وصلت لتي داتا من جيرانهم 1378 شبكة. طب وده مين؟ عدد الجيران بتوعك في اي بي فيرجن 6. وده مين؟ عدد الشبكات اللي وصلت لك من جيران. لو عايز معلومات اضافية ممكن تضغط على رقم الاوتونوموس سيستم فيديني بقى معلومات اضافية، يجيب لك مين ارقام الاوتونوموس سيستم اللي انت متصل بيها. يعني مثلا هتلاقي تي داتا اوتونوموس سيستم بتاعها في مصر متصل باوتونوموس سيستم تاني في امريكا، في الهند، في اسبانيا، في دول مختلفة. تمام. وكمان هيظهر لك ايه الشبكات اللي جايه لك من الجيران دول. لسه بيحمل. هنا ده الصفحة اهي فيها تفاصيل. ده شكل الويب سايت بتاع شركة اي داتا. طبعا لو كنت ضغطت على اي واحد تاني كان هيديني المعلومات بتاعته كلها. هنا دلوقتي عدد الشبكات. هنا دلوقتي الجيران بتوعي زي ما قلت لكم اللي هم شغالين اي بي فيرجن 4 والجيران بتوعي اللي هم شغالين اي بي فيرجن 6. المفروض دي كلها اشكال بيانية يديني شكل الترافيك بتاعتي داتا وامتى الخدمة وقعت عندهم القصة دي. بس ايه يعني لو جبت جراف فيرجن 4 شايفين ده رسميا ده رقم الاوتونوموس سيستم بتاعتي اي داتا. نكبر كده الصورة دي شوية. متصل بالاوتونوموس سيستم ده مين؟ ده ريليانس جلوبال كوم لو جيت فتحته في صفحة لوحده. وده مين؟ ده جوردن تيلي كوميونيكيشن الاردن، اوتونوموس سيستم بتاع الاردن.
وهنا ده مين؟ ده بهرتي ايرتل LTD، ده ايراني تقريبا. وهنا ده اتولون سيستم تاني T8 تاتا، ده امريكي. ده ايه ده؟ فلو جيت شفت الجيران بتوعي دول هتلاقي كل واحد اتولون سيستم مختلف. يعني مثلا ده اللي احنا ضغطنا عليه الاولاني اتولون سيستم انفو، ده موجود في يونايتد كينجدم اللي هو الريليسانس، ودي معلومات عنه، ودي ارقام الاتولون سيستم، ودي الرسومات البيانيه اللي ما كانتش ظاهره في تي داتا. شايفين الخدمه مثلا وقعت عندهم امتى وكانت عاليه امتى والقصه دي. هنا الاردني وده الايراني وده الامريكي. تمام. ايراني ولا هندي؟ هندي. فزي ما عرفنا ان ارقام الاوتونوموس سيستم مجموعه شبكات تحت اداره مركزيه واحده. الشركه بتربط فروعها كلها تحت رقم اوتونوموس سيستم واحد. طيب بس زي ما لاحظنا ان الشركات دي كلها مش دي الشركات كلها اللي في مصر. يعني لو رجعنا كده للشركات دي، مش دي كل الشركات اللي في مصر، في شركات تانية كتير غير دي. دي مش هتستخدم رقم اوتونوموس سيستم، لا هتستخدم بس هتاخد رقم الاوتونوموس سيستم بتاع الاي سي بي اللي هيوصله. فانت قدامك حل من اتنين، لا اما تشتري لك رقم اوتونوموس سيستم يونيك على مستوى العالم كله، ما يتكررش على مستوى العالم كله، فده يعتبر سكيورتي احسن واحسن كمان لشغل الادفانسد راوتنج بروتوكولز. طب افرض انا ما عملتش كده، يبقى في الحاله دي تشتغل برقم الاوتونوموس سيستم بتاع الاي اس بي اللي هيوصله. ماشي. لو احنا هنشتغل داخل الاوتونوموس سيستم بروتوكولات اي جي بي. اي جي بي زي ايه؟ الاي جي بي نوعين، لا اما بنسميه ديستانس فيكتور، لا اما بنسميه لينك ستيت. البروتوكولات الاي جي بي نوعين، لا اما ديستانس فيكتور لا اما لينك ستيت. ديستانس فيكتور زي البروتوكولات ريب فيرجن 1 وريب فيرجن 2 واي جي ار بي واي اي جي ار بي، كل دول بنسميهم ديستانس فيكتور. اما اللينك ستيت هما بروتوكولين اتنين، لا اما اي اس اي اس لا اما او اس بي اف. اي اس اي اس لا اما او اس بي اف. طيب بالنسبه للاي جي بي، الاي جي بي هو بروتوكول واحد اسمه بي جي بي. يبقى اذا عندنا البروتوكولات الداخليه لا اما ديستانس فيكتور لا اما لينك ستيت. اما البروتوكولات الخارجيه بروتوكول واحد اللي هو البي جي بي. طيب عايزين نعرف بقى ايه الفرق ما بين الديستانس فيكتور وما بين اللينك ستيت. ماشي. الديستانس فيكتور يا جماعه معناها 3 حاجات او 3 صفات. لما اقول لك البروتوكول ده ديستانس فيكتور يبقى فيه 3 صفات. ايه الصفات اللي فيه؟ ان الكونفيجريشن بتاعته سهله. الكونفيجريشن بتاعته سهله، سيمبل كونفيجريشن. تاني حاجه ما بيحتاجش راوترات متطورة عشان يشتغل عليها، ما بيحتاجش راوترات الرامات بتاعتها الميموري بتاعتها او البروسيسور بتاعها عالي. تمام. فبالتالي يشتغل على اي راوتر، ما بيحتاجش رامات عالية وبروسيسور عالي في الراوتر.
زي كده لو انت هتسطب ويندوز 7 على اي جهاز مش محتاج الجهاز ده يكون امكانياته عاليه، بعكس لو انت هتسطب ويندوز 10 على جهاز تحتاج ان الرامات والبروسيسور بتاعه يكون عالي، والا الجهاز بتاعك هيكون بطيء، صح؟ تمام. ف doesn't utilize more memory and CPU. doesn't utilize more memory and CPU، يعني مش بيستهلك رامات وبروسيسور عالي. يبقى الديستانس فيكتور لحد دلوقتي حاجة كويسة جدا، configuration simple بسيطة، وكمان ما بيستهلكش رامات وبروسيسور. بس في عيب ان هو ما بيجيبليش مسار الشبكة بالكامل. امال بيحدد لي النقطة التالية للشبكة لكن ما يدينيش الطريق بتاع الشبكة بالكامل. يعني doesn't provide full details about network bus. doesn't provide full details about network bus. يعني ايه الكلام ده؟ افرض ان انت عندك 3 راوترات، راوتر واحد متصل براوتر 2 متصل براوتر 3 وراوتر 3 عنده شبكة اكس وانا موجود عند راوتر واحد. فانا عايز اروح للشبكة اكس فيقول لي روح لراوتر 2. طيب ماشي، اروح لراوتر 2 وبعدين روح لراوتر 2 وبعدين اعرف. ما يعرفنيش الشبكة فين. انت عايز تروح لاكس امشي من هنا. طب امشي قد ايه؟ لا روح لراوتر 2 وبعدين تعرف. طب رحت لراوتر 2 روح لراوتر 3. طب امشي قد ايه؟ لا روح لراوتر 3 وبعدين تعرف. فما يديلكش معلومات كاملة. رحت لراوتر 3 ادي الشبكة اكس، يبقى ما بعرفش مسار الشبكة بالكامل. تمام؟ بس ميزته ان هو configuration سهلة ومبيستهلكش رامات وبروسيسور. الموضوع ده عامل زي ايه؟ زي واحد اول مرة يسافر القاهرة مع العربية واول مرة يسافر القاهرة وهو في المنصورة، فما يعرفش الطريق بتاع القاهرة، فقالوا له امشي على العلامات بتاعة الطريق. فراح طالع من صندوق لقى يافطة بتقول له اجي على بعد 20 كيلو. طب انا رايح القاهرة، روح اجا وبعدين تعرف. راح رايح اجا لقى عند اجا بنها على بعد 70 كيلو. طب انا اعمل ايه؟ روح بنها. طب اعمل ايه؟ روح بنها وبعدين تعرف. راح رايح بنها 70 كيلو، وبعد لما وصل لبنها روح القاهرة 40 كيلو. ففاهمين ازاي؟ ففضل ماشي على على اليفط اللي في الطريق، ما يعرفش الطريق هياخد منه وقت قد ايه، هيمشي قد ايه، مسافة قد ايه، ما يعرفش الكلام ده كله. هو بيبص على اللوحات الإرشادية وخلاص. وصلت الفكرة؟ اللينك ستيت بقى لا، دي بروتوكولات مختلفة. ازاي؟ اللينك ستيت عكس الديستانس فيكتور. نفس الثلاث حاجات اللي انا قلتهم دول عكسهم. ازاي؟ الكونفيجريشن بتاعتهم كومبلكس، معقدة، كومبلكس كونفيجريشن، وبيستهلك رامات وبروسيسور بس بيعرف طريق الشبكة بالكامل. يعني وانا لسه ما طلعتش من عند راوتر واحد يقول لي انت عايز تروح لاكس هتمشي لراوتر 2 بسرعة 2 ميجا، بعد كده هتمشي لراوتر 3 بسرعة 4 ميجا، هتلاقي الشبكة اكس عند راوتر 3 بسرعة 100 ميجا لانها متصلة عنده على انترفيس بس. يبقى انا لسه ما اتحركتش وعرفت امشي قد ايه والسرعات بتاعتي والكلام. زي برضو مثال الشخص اللي رايح القاهرة، ده واحد معاه GPS في العربية بتاعته فلسه ما اتحركش من صندوق، راح كاتب على الخريطة كيف، فراح راسم له كده
المسار على الخريطة، وقال له هتمشي بسرعة قد ايه، والزمن المتوقع لوصولك امتى. فهو لسه ما طلعش من مكانه وعرف كل المعلومات عن الطريق. وصلت الفكرة؟ فطبعا الجي بي اس ده ما يركبش في اي عربية، تمام؟ مش هتجيبه مثلا تحط في عربية 128 هتلاقيه ايه غالي عليها، فاهم ازاي؟ فعشان كده برضو اللينك ستيت مش هتحطه في ايه؟ في اي راوتر. لينك ستيت لازم راوتر غالي راماته وبروسيسور عاليين على اساس ايه؟ يتحمل اللينك ستيت. وصلت الفكرة؟ يبقى لو هنكتب اللينك ستيت complex configuration utilize more memory and CPU، بيستهلك رامات ذاكرة وبروسيسور، وكمان provide full details about network bus، بيديني معلومات كاملة عن مسار الشبكة. طيب احنا هندرس ايه في الكورس بتاعنا؟ احنا اتفقنا الاستاتيك خلاص درسناه. الديستانس فيكتور عندي 4 بروتوكولات، ريل فيرجن 1 وريل فيرجن 2 والاي جي ار بي والاي اي جي ار بي. فاحنا في الكورس بتاعنا هندرس الريل فيرجن 1 والريل فيرجن 2 وجزء من الاي اي جي ار بي، لان الاي اي جي ار بي مكمل كمان في السي سي ان بي وفي السي سي اي اي، فاحنا هندرس جزء من الاي اي جي ار بي. طيب بالنسبه لللينك ستيت اي اس ولا او اس بي اف؟ هندرس جزء من الاو اس بي اف، لان الاو اس بي اف مكمل برضه في مين؟ في السي سي ان بي ومكمل كمان في السي سي اي اي. على فكره واحده زميلتكم اتعينت في فودافون الاسبوع اللي فات، كانت غالبيه الانترفيو بتاعتها عن الاو اس بي اف. فالاو اس بي اف هو اللي شغال داخل فودافون، فيعتبر من البروتوكولات المهمه جدا. وبرضه شغالين اي اس معاه، يعني جوه فودافون شغالين اي اس واو اس بي اف، تمام؟ فمهمه جدا البروتوكولات دي. طيب الاكستيريور جيت واي بروتوكولز هندرس برضه جزء من البي جي بي. يبقى اذا هندرس ريب فيرجن 1 وريب فيرجن 2 وجزء من الاي اي جي ار بي وجزء من الاو اس بي اف وجزء من البي جي بي، تمام؟ طيب بس احنا كده عندنا راوتنج بروتوكولز كتيره جدا، عايزين نفرق ما بين الراوتنج بروتوكولز المختلفه دي. قال لك عشان تفرق ما بين الراوتنج بروتوكولز عندك 4 حاجات تقارن ما بين الراوتنج بروتوكولز بيها: الادمن ديستانس والمتريك والكلاس ليس والكلاس فول والكونفرجنس تايب. تعالوا نشوف ال4 حاجات دول اللي انا هقارن ما بين الراوتنج بروتوكولز بيهم. حد عنده اي اسئله لحد دلوقتي؟ Compare between different routing protocols. قارن ما بين الراوتنج بروتوكولز المختلفة. أول حاجة اللي هي الديستانس، قصدي الادمن ديستانس. تاني حاجة اللي هي المترك. تالت حاجة اللي هي الكلاسلس
versus classful، واخر حاجة اللي هي convergence time او وقت الاستقرار. تمام. تعالوا نتكلم ايه هي الادمن ديستانس. الادمن ديستانس او بنقول عليها الادمنستريتيف ديستانس دي عبارة عن ايه؟ الثقة في الراوتنج بروتوكول بتاعي. رقم بتتحدد بناء عليه انا بثق في الراوتنج بروتوكول ده ولا لا. تمام. ده بنقول عليها التراست. رقم من 0 ل 255. مين اللي حط الرقم ده؟ الشركة اللي عملت الراوتنج بروتوكول. كل راوتنج بروتوكول بياخد رقم من 0 ل 255 بناء على مواصفات الراوتنج بروتوكول ده وامكانياته. تمام. الرقم ده كل ما يقل كل ما يكون افضل. يعني لو قلت لك رقم 10 ولا رقم 100 احسن في الادمن ديستانس هتقول لي 10. يبقى اللوست فاليو is the best. طيب ايه الارقام دي؟ يعني طبعا الارقام دي بتتحفظ. تمام. فاحنا عندنا لو الشبكة جاية لي ستاتيك الادمن ديستانس بتاعتها 1. لو الشبكة جاية لي بالاي اي جي ار بي الادمن ديستانس بتاعها 90. لو الشبكة جاية لي بالاو اس بي اف الادمن ديستانس بتاعتها 110. لو الشبكة جاية لي بالريد الادمن ديستانس 120. فدي الارقام. تمام. وطبعا لو كملت بقى الراوتنج بروتوكولز المختلفة كل واحد وليه الرقم بتاعه. تمام. يبقى دي الارقام اللي عندنا. الستاتيك ب1، الاي ار جي ار بي 90، الاو اس بي اف ب110، الريد بكام؟ ب120. طيب الارقام دي هتفيدني في ايه؟ فرضا انت عندك راوتر واحد متصل براوتر 2 وراوتر 3 وراوتر 4 وراوتر 5. حلو. والاربع راوترات دول متصلين براوتر 6 وراوتر 6 متصل بالشبكة 192.168.10/24. فانا كده رايح للشبكة دي من كام طريق؟ يعني انا واقف عند راوتر واحد قدامي 4 طرق للذهاب للشبكة 192.168.10/24. السؤال بقى، هل الاربع طرق دول هيظهروا في الراوتنج تيبل بتاع راوتر واحد 192.168.10/24؟ هل هيظهر الاربع طرق؟ لا. الراوتنج تيبل بيظهر فيه طريق واحد بس، افضل طريق. عشان دايما كده بنقول الراوتنج تيبل بيتحط فيه بيست باس، افضل مسار. يبقى الراوتنج تيبل هيتحط فيه احسن مسار. طب احسن مسار هيتحدد بناء على ايه؟ فرضا انا رايح من الطريق بتاع راوتر 2 رايح للشبكة دي ستاتيك، ورايح من الطريق بتاع راوتر 3 رايح بالاي اي جي ار بي، ورايح من الطريق بتاع راوتر 4 بالاو اس بي اف، ورايح من الطريق بتاع راوتر 5 بالايه؟ بالريد. تمام. يعني من سيريال 0 على 0 ستاتيك، من سيريال 0 على 1 اي ار جي ار بي، سيريال 0 على 2 او اس بي اف، سيريال 0 على 3 ريد. مين احسن طريق في الاربع طرق اللي ستاتيك؟
فكده هتلاقي الراوتنج تيبل بيقول لك لو عايز تروح للشبكه 192 168 1 0 هيحط لي حرف اس ان الشبكه دي انا اتعلمتها ستاتيك، اخرج من سيريال 0 على 0. قال لهم ان انا عندي 4 طرق بس هو هيفضل طريق واحد اللي هو الاستاتيك. طب اشمعنى الاستاتيك؟ لانه الاقل ادمن ديستانس. طب افرض الكابل بتاع سيريال 0 على 0 ده اهو اتقطع، الطريق اتقطع، فبالتالي ما عنديش الا الاي ار جي ار بي والاو اس بي 4 ريب. همشي منين؟ الاي ار جي ار بي. فهتلاقي الراوتنج تيبل شال الاس وحط دي اللي هي الشبكات اللي جايه لي بالاي ار جي ار بي، وبدل ما كنت بروح من سيريال 0 على 0 بقيت بروح من سيريال 0 على 1. تمام؟ يبقى الشبكات اللي جايه بالاي ار جي ار بي حط لي دي وقال لي امشي من سيريال 0 على 1. يبقى لما كانت المقارنه ما بين الاستاتيك والاي ار جي ار بي والاو اس بي 4 ريب اخترنا الاستاتيك. طب لما الاستاتيك وقع بقت المقارنه ما بين الاي ار جي ار بي والاو اس بي 4 ريب اخترنا الاي ار جي ار بي ادمن ديستانس اقل 90، التانيين 110 و 120. طب افرض الاي ار جي ار بي وقع، المنافسه ما بين الاو اس بي 4 ريب نختار مين؟ الاو اس بي اف. فهتلاقي الشبكه ظهر جنبها او وسيريال 0 على 2. الاو هي علامه الاو اس بي اف. طب افرض الاو اس بي اف كمان وقع، مفيش غيره الريب حرف ار واخرج من سيريال 0 على 3. يبقى دايما الراوتنج تيبل ما بيحطش كافه الطرق، بيحط احسن طريق بس. واحسن طريق ما بين الراوتنج بروتوكولز المختلفه طلعناه بايه؟ بالادمن ديستانس. فيها صعوبه؟ طب افرض انا رجعت الطرق كلها، هيرجع طبعا استاتيك من سيريال 0 على 0. طب السؤال بقى، افرض انا جيت على فاست 0 على 0 اللي هي موجودة في راوتر واحد واديتها اي بي في رينج 192 168 10/24. قال لها يعني الشبكة عندك وهناك عند راوتر 6. في الحالة دي هياخد مين؟ الشبكة الدايركت كونكت ولا الاستاتيك؟ الدايركت كونكت. يعني هتلاقيه كتب لك سي فاست 0 على 0. قال لا يعني مش هروح للشبكة البعيدة، لا هتاخد دي. ليه؟ لأن الشبكة الدايركت كونكت الادمن ديستانس بتاعتها بزيرو. يعني لو الشبكة دايركت كونكت الادمن ديستانس بصفر. فعشان كده دايما تخلي بالك الشبكات في الفروع لازم تبقى مختلفة. ما ينفعش تعمل شبكة عندك زي الشبكة اللي موجودة في فرع بعيد، لان لو عندك نفس الشبكة اللي موجودة في فرع بعيد مش هتروح للشبكة البعيدة، لانك دايما هتفضل الدايركت كونكت بدل الشبكة البعيدة، حتى لو الشبكة البعيدة متعرفة بالاستاتيك، لان الدايركت كونكت افضل حاجة. لا طب في حالة زي دي اشتغل ازاي؟ بسيطة، عملت دي في رينج 192 168 1/0، اعمل دي 192 168 2/0، لكن ما تخليش دي 1/0 و1/0 فيبقوا نفس الشبكة، فبالتالي مش هفضل الشبكة البعيدة. وصلت الفكرة؟ يعني انت لما تحط عندك شبكة موجودة في فرع تاني مش هتروح لها، لان الدايركت كونكت افضل من اي راوتنج بروتوكول تاني. طب كده دلوقتي لما انا عملت الشبكة اللي هناك مختلفة فهتلاقيها ظاهرة في سطر الواحدة 192 168 و2/0، اخرج من سيريال 0 على 0 وستاتيك. يبقى ما حصلش تعارض مع الشبكة الدايركت كونكت، لان دي الشبكة 192 168 1/0 ودي الشبكة كام؟ 192 168 2/0. وصلت الفكرة؟
يبقى أول مقارنة ما بين الراوتنج بروتوكولز المختلفة كانت ايه؟ الادمنستريتيف ديستانس، عبارة عن قيمة من 0 ل 255 reflects the truthfulness اللي هي ايه؟ الحقيقة او الثقة بتاعة الراوتنج بروتوكول. The best protocol has the least admin distance، عنده الأقل admin distance. أنا هنا موجود عند راوتر A وعايز أروح عند شبكة E موجودة عند راوتر D. قدامي طريقين، لا إما أمشي من هنا ببروتوكول IGRB admin distance 100، او بروتوكول الريب ادمن ديستانس 120. امشي منين؟ من 100 ولا 120؟ امشي من 100، فامشي من الطريق ده اهو. وصلت الفكرة؟ يبقى دايما بنحدد الطريق الافضل في الادمن ديستانس، والادمن ديستانس الاقل هي الافضل. فيها صعوبة؟ الطريقة التانية للمقارنة اللي هي ايه؟ المترك. ايه المقصود بالمترك؟ المترك بتقارن لي ما بين طرق من نفس الراوتنج بروتوكول. يعني ايه؟ يعني الادمن ديستانس كانت بتقارن ما بين طرق من بروتوكولز مختلفة، لكن لو عندك اكثر من طريق من نفس الراوتنج بروتوكول تختار مين؟ المترك. يعني انا الاول لو عندي كذا طريق اشوف الكذا طريق دول نفس الراوتنج بروتوكول ولا بروتوكولز مختلفة. لو بروتوكولز مختلفة تبقى الادمن ديستانس، طب لو نفس البروتوكول يبقى المتر. طب تعالوا نشوف، نمسح الجزء ده. المترك بنقول عليها الكوست او التكلفة. الكوست او التكلفة يعني اذا الادمن ديستانس كانت الثقة، لكن المترك التكلفة. عندي many buses for the same routing protocol. عندي أكثر من مسار لنفس الراوتنج بروتوكول. هتحدد أفضل مسار إزاي؟ أقل مترك. Choose the best bus based on lowest metric. بنحدد افضل طريق بناء على اقل مترك. طب السؤال بقى، المترك بتتحسب ازاي؟ كل راوتنج بروتوكول بيحسب المترك بناء على سيناريو معين. ازاي؟ لو انت شغال ريب، الريب المترك بتاعته بتعتمد على الهاب كاونت. الريب المترك بتاعته بتعتمد على الهاب كاونت. هاب كاونت يعني ايه؟ عدد الراوترات. اما لو انت شغال EIGRB او OSPF، المترك بتاعتك بتعتمد على الباندويث، السرعة. يبقى لو انت شغال EIGRB او OSPF المترك بتعتمد على الباندويث او السرعة. طب لو انت شغال ريب المترك بتعتمد على مين؟ عدد الراوترات. تعالوا نشوف. انا نفس الرسمة اهي، ده راوتر واحد متصل كده اهو، كده راوتر 2، وكده راوتر 3 وراوتر 4، وكده راوتر 5 وراوتر 6 وراوتر 7
وكلهم متصلين براوتر 8 اللي هو عنده اكس. انا موجود فين؟ انا موجود عند راوتر 1. عايز تروح فين؟ عايز اروح للشبكة اكس. قدامك كام طريق؟ 3 طرق. طريق من راوتر 2 وطريق من راوتر 3 وطريق من راوتر 5. لو انت شغال ريب افضل طريق هيكون من انهي طريق فيهم؟ طريق راوتر 2. قال لا ليه؟ لان راوتر 2 هتعدي على كام راوتر؟ انت واقف على راوتر 1 هتعدي على راوتر 2 وراوتر 8. عديت على راوترين 2 بس، 2 هابس. تمام. لكن لو هتعدي بقى من راوتر 3 هتعدي على كام راوتر؟ 1 2 3 هابس. طب هتعدي من راوتر 5 هتعدي على كام راوتر؟ 1 2 3 4 راوترات. فأحسن طريق اللي هو راوترين. فالريب هيحدد أحسن طريق اللي هو من راوتر 2 هنعدي على راوترين 2. طب بالنسبة لو أنا شغال EIGRP أو OSPF أحسن طريق هيكون مين؟ فرضا الطريق اللي هو من راوتر 2 1 ميجا، سرعة الطريق اللي فوق ده 1 ميجا، سرعة الطريق اللي في النص 2 ميجا، سرعة الطريق اللي تحت 4 ميجا. فلو انت شغال EIGRP أو OSPF هتفضل انهي طريق؟ الطريق من راوتر 5 اللي هو سرعته 5 ميجا. كل ما الباند ويدث زاد كل ما المترك قلت. يعني الباند ويدث يتناسب عكسيا مع المترك. فأحسن طريق من وجهة نظر ال EIGRP أو ال OSPF هو راوتر 5. لأن راوتر 5 السرعة من عنده أعلى سرعة اللي هي سرعة كام؟ 4 ميجا بت بير سكند. فهنمشي منين؟ من راوتر 5. لكن بالنسبة للريب بيفضل أقصر طريق. طب تفتكروا أنهو الأحسن؟ لا السرعة بتبقى مع السرعة بتاعت خطوط الوان يعني. فاهم ازاي؟ السرعة اللي بيحددها هي داتا اللي انت مشترك تبعها. يعني فرضا راوتر 1 ده في المنصورة وراوتر 5 ده في اسكندرية، سرعة ما بينهم قد ايه؟ على حسب سرعة الوان اللي انت مشترك عليها. فمين الأحسن؟ إن أنا أمشي بناء على عدد الراوترات ولا أمشي بناء على الباندويث؟ لا الباندويث. أمشي بناء على الباندويث. يعني تخيل أنت دلوقتي عشان تروح البيت بتاعك في قدامك طريقين. طريق من جوه البلد بس الطريق ضعيف وطريق ضيق ومكسر ومليان إشارات. بس إيه؟ قصير. الطريق التاني بقى الطريق السريع من بره البلد بس سريع ومفهوش اشارات ولا اي حاجه. لو انت مشيت من الطريق القصير اللي هو جوه البلد هتوصل متاخر، رغم ان هو طريق قصير بس ايه؟ مكسر وبطيء. لكن الطريق اللي بره البلد رغم ان هو اطول هتوصل اسرع، لانك ايه؟ ما بتقفش بقى وسرعتك عاليه. فهنا برضو نفس الفكرة. أنا ليه أمشي من الطريق القصير اللي سرعته 1 ميجا؟ طب ما أنا أمشي من الطريق الطويل اللي سرعته 4 ميجا. فاهم إزاي؟ فال EIGRP وال OSPF بيحددوا أحسن طريق بناء على السرعة. لكن بالنسبة للريب بيحدد أحسن طريق اللي هو الطريق الأقل في عدد الراوترات. وصلت الفكرة؟ واحنا اتكلمنا قلنا السرعة احسن من ايه؟ من الهاف كاونت. من الهاف كاونت. تمام. طب افرض واحد مثلا قال لي الطريق من هنا كان راوترين والطريق من تحت مثلا راوترين برضو.
يعني لا اما هنا راوترين وهنا راوترين، الرب هيتصرف ازاي؟ كده اقل طريق في عدد الراوترات في طريقين اقل طريق في عدد الراوترات، يعني هنا راوترين وهنا راوترين. ففي الحالة دي الرب هيعمل ايه؟ هيقسم الداتا المرسلة على الطريقين، يعني هيمشي من الطريقين. ازاي؟ يعني افرض انت عايز تبعت لاكس 10 باكت، 10 رسايل، فهيبعت من هنا 5 وهنا 5، هيعمل لي حاجة اسمها لود بالانس، توزيع احمال. يعني لو عندك طريقين اشتركوا في اقل مترك هيعمل لود بالانس، توزيع احمال. وكذلك بالنسبة للاي اي جي ار بي، لو عندك طريقين تساووا في افضل سرعة، يعني الطريق ده 4 ميجا والطريق ده مثلا 4 ميجا، فهتلاقي الاي اي جي ار بي والاو اس بي اف يمشوا من الطريق اللي في النص والطريق الاخير، من الطريق من راوتر 3 وراوتر 5. ليه؟ لانهم تساووا في عدد او تساووا في المترك، فبالتالي هنعمل توزيع احمال. يبقى انت دلوقتي لو عندك اي اكتر من طريق بتحدد هل الطرق دول بنفس الراوتنج بروتوكول ولا براوتنج بروتوكولز مختلفة. لو راوتنج بروتوكولز مختلفة بنحدد احسن طريق بناء على الادمن ديستانس. طب بنفس الراوتنج بروتوكول هنحدد افضل طريق بناء على ايه؟ المترك. وصلت الفكرة؟ طيب المترك بتبقى عبارة عن ايه؟ لو انا شغال اي اي جي ار بي او او اس بي اف هتبقى المترك كام؟ باندويدث. اسرع طريق هو الاقل مترك هو الافضل. طيب بالنسبة للريد اسرع طريق او الطريق الاقل في عدد الراوترات هو الافضل. ماشي؟ طيب النقطة اللي بعد كده، كلاسلس ولا كلاسفول؟ هنقول الحتة دي ونطلع بريك عموما. دي حتة سهلة ما فيهاش كلام كتير. يعني ايه كلاسلس او كلاسفول؟ انا عندي يا جماعة حاجة اسمها السبنتنج. ايه موضوع السبنتنج ده؟ خدناه قبل كده في النتورك بلس. قلنا السبنتنج ببساطة ان انا عندي بقسم الشبكات، يعني ما اشتغلش على الحاجات الديفولت اللي هي كلاس A سلاش 8 وكلاس B سلاش 16 وكلاس C سلاش 24، لا، ببدأ اقسم الشبكات. ممكن اعمل لك سلاش 30، ممكن اعمل لك سلاش 26 سلاش 27، يعني اعمل لك شبكة فيها 10 اجهزة بس، اعمل لك شبكة فيها 4 اجهزة بس. فده اللي اسمه السبنتنج، ان انا بقسم الكلاسز الكبيرة لشبكات صغيرة. فانا عندي برضو الراوتنج بروتوكول، في منهم ما بيفهمش السبنتنج وفي منهم بيفهم السبنتنج. في منهم لو الشبكة معمول لها سبنتنج ما ينقلهاش، وفي منهم لو الشبكة معمول لها سبنتنج ينقلها. مين دول ومين دول؟ الكلاسفول مقصود بيه يا جماعة نو سبنتنج، ما بيفهمش السبنتنج. زي مين؟ زي الريب فيرجن 1 وكمان الاي جي ار بي. الناس دي ما بتفهمش السبنتنج، يعني ما يعرفش شغل السبنتنج اللي احنا عملناه قبل كده. طيب في بقى بروتوكولات كلاسلس، يعني سبورت سبنتنج، يفهم السبنتنج. زي مين؟ زي الريب فيرجن 2 والاي اي جي ار بي والاو اس بي اف. الناس دي بتفهم السبنتنج. طيب هو احسن يفهم السبنتنج ولا ما يفهمش؟
يفهم. الأحسن إن هو يفهم السبنتنج. تمام. طيب الموضوع ده يضرني في إيه؟ في عندي نوع من الشبكات اسمها discontiguous network. يعني ايه discontiguous network دي؟ discontiguous network دي مقصود بيها لما يكون عندك فرعين، مثلا فرع المنصورة وفرع اسكندرية. في فرع المنصورة شبكة وفرع اسكندرية في شبكة. الشبكتين اللي موجودة في المنصورة واسكندرية معمول لهم سبنتنج. لو لغيت السبنتنج بتاعهم هيبقوا نفس الشبكة الأصلية. تاني، عندنا فرعين، فرع المنصورة وفرع اسكندرية، موجود فيهم شبكتين معمول لهم سبنتنج. مثلا هنا موجود شبكة 172.16.1.0/24. قال لا، مش 172 دي كلاس بي. كلاس بي يعني المفروض سلاش 16، بس انا عاملها سلاش 24 معمول لها سبنتنج. مش احنا لما بنعمل سبنتنج بنعدل السبنت ماسك ديفولت؟ فدي الشبكة 172.16.1.0/24، وفرع اسكندرية 172.16.20/24. حلو. لو انت لغيت السبنتنج بتاع الشبكة دي هيبقى اصلها كام؟ 172.16.00/16. ولو انت لغيت السبنتنج بتاع الشبكة دي رجعتها لاصلها كلاس بي، يعني بتثبت خانتين بس، هيبقى اصلها 172.16.00/16. وعندك ما بين الفرعين الشبكة 201.1.0/24. ده اللي اسمه discontiguous network. الديسكونتيجوس نتورك معناه ايه يا جماعة؟ ان انا عندي فرعين، في كل فرع شبكة معمول لها سبنتنج. لو انا لغيت السبنتنج بتاع كل شبكة من دول هتلاقي الشبكتين بقوا زي بعض. لو انت لغيت السبنتنج هتلاقي الشبكتين بقوا زي بعض. طيب ماشي، ايه المشكلة في الديسكونتيجوس نتورك؟ لو انت شغال ديسكونتيجوس نتورك ما ينفعش تنقل الشبكات دول ببروتوكولات ما بتفهمش السبنت. ما ينفعش تنقل الشبكات دي بكلاس فول راوتنج بروتوكول. ليه؟ لان دلوقتي اعمل لي الراوتنج تيبل كده بتاع المنصورة، فاست 0/0 سيريال 0/0 وهنا سيريال 0/0 وهنا فاست 0/0. الراوتنج تيبل بتاع المنصورة عنده الشبكة 172.16.1.0/24 متصلة بفاست 0/0 و201.1.0/24 متصلة بسيريال 0/0، والاتنين سي دايركت كونكت. طيب والفرع بتاع اسكندرية ايه الراوتنج تيبل بتاعه؟ 172.16.2.0/24 و201.1.0/24. ده بفاست 0/0 وده سيريال 0/0، الاتنين سي. طيب احنا عايزين بقى نعمل ايه؟ نبعت الشبكة دي لاسكندرية ونبعت الشبكة دي للمنصورة. لو انت شغال مثلا بريد فيرجن 1 او اي جي ار بي، الناس دي ما بتفهمش سبنتنج. يعني ايه؟ يعني لما هيجوا يبعتوا الشبكة دي يا جماعة للفرع التاني مش هيبعتوها بصورتها دي. امال هيبعتوها ازاي؟ الريد فيرجن 1 هتلاقيه يبعتها 172.16.00/16، يرجعها لاصلها ويبعتها. فانا دلوقتي لو بعت لك الشبكه دي هي اسكندريه بالريد، ادمن ديستانس كام؟
120 صح؟ طب ما هي الشبكة دي تعتبر نفس الشبكة اللي عندي، مش الشبكة دي هي الشبكة دي، بس دي معمول لها سبنتنج، بس دي دايركت كونكت ادمن ديستانس بكام؟ بصفر، فبالتالي مش هاخدها منه. لا يعني ايه؟ يعني الشبكة دي لما انت هتيجي تبعتها لي هتبعتها لي باصلها، فلما تبعتها باصلها مش هستقبلها منك. وانا لما اجي ابعت لك الشبكة ده ايه بالرب، مش هبعتها لك سلاش 24، امال هبعتها لك ايه؟ سلاش 16 172 16 00 سلاش 16. فبرضه انت هترفضها. فكده ايه اللي حصل يا جماعة؟ ده رفض الشبكة وده رفض الشبكة، لان الشبكة موجودة هنا وهنا، فبالتالي لو في جهاز هنا بي سي 1 مش هيكلم جهاز هنا بي سي 2، لان ايه؟ ده شايف ان الشبكة البعيدة نفس الشبكة اللي عنده فما ضافهاش، وده شايف ان الشبكة البعيدة نفس الشبكة اللي عنده ما ضافهاش. طب ايه الحل في الديسكونتيجوس نتورك؟ اشتغل بكلاس ليس راوتنج بروتوكول، ما تشتغلش كلاس فول. طب لو هشتغل كلاس ليس ايه اللي هيحصل؟ هنشتغل بالريب بس فيرجن 2. فانا لما اجي ابعت الشبكه دي مش هبعتها بالصوره دي، امال هتبعتها كام؟ هبعتها 172 16 10 سلاش 24. هل انت عندك شبكه 172 16 10 سلاش 24؟ لا، انا عندي 2 صفر، فاروح واخد منك الشبكه جات لي من سيريال 0 على 0 بالريب. شفت اللي حصل؟ لاني بفهم السبنتنج، فما بعتهاش سلاش 16، امال بعتها ايه؟ سلاش 24. وهنا برضو لما ده جاي يجي يبعت الشبكه بالريب فيرجن 2 راح ايه بعتها 172 16 20 سلاش 24. هل انا عندي هنا 172 16 20؟ لا، ده في 1 0 بس، فكده دلوقتي 172 16 20 سلاش 24 جايه لي من سيريال 0 على 0 بالار. فكده دلوقتي بي سي 1 وبي سي 2 يكلموا بعض. يبقى انت دلوقتي عندك نوعين من الراوتنج بروتوكول، لا اما كلاس ليس ما بيدعمش السبنتنج، لا اما كلاس فول بيدعم العكس، كلاس ليس بيدعم السبنتنج، كلاس فول ما بيدعمش. عيب الكلاس فول ان هي لو شبكه ديسكونتيجوس الكلاس فول مش هيشتغل فيها. ليه؟ لان لما باجي ابعت الشبكه للفرع التاني، الفرع التاني ممكن يعمل لها دروب لانها بتكون موجوده عنده، لانه لما بيستقبل شبكه هي الشبكه اللي عنده بس بدون سبنتنج ما بيقبلهاش، بيفتكرها هي الشبكه اللي عنده. فالحل ايه؟ قدامك حل من اتنين، لا اما ما تشتغلش بديسكونتيجوس نتورك. ازاي؟ يعني انا ممكن اشتغل 172 16 10 سلاش 24 وهنا 172 17 20 سلاش 24. دي لو فكيتها هتبقى 172 16 00، ودي لو فكيتها هتبقى 172 17 00. هل الشبكة دي نفس دي؟ تبقى مش ديسكونتيجوس. اقدر اشغلها بريد فيرجن 1 عادي، لان دلوقتي لما ابعت لك الشبكة دي هبعت لك دي. هل دي موجودة عندك؟ لا، فهتقبلها. وهنا لما بدل ما ابعت لك دي هبعت لك دي، هل دي موجودة عندك؟ لا، فهتقبلها. فانت دلوقتي لو هتشتغل بالكلاس فول راوتنج بروتوكولز اشتغل بشبكة مش ديسكونتيجوس، او الحل الاسهل اشتغل بالكلاس ليس راوتنج بروتوكولز. تمام؟
طيب لحد لحظتنا دي مين احسن راوتنج بروتوكول ومين اسوأ راوتنج بروتوكول؟ دايناميك. مين احسن راوتنج بروتوكول؟ دايناميك. ومين اسوأ راوتنج بروتوكول؟ دايناميك. عندنا دلوقتي بنقارن ما بين ريد فيرجن 1 وريد فيرجن 2 واي ار جي ار بي واو اس بي. مين احسن راوتنج بروتوكول؟ الاي ار جي ار بي والاو اس بي، لان ايه؟ كلاس فول قصدي كلاس ليس وبيعتمدوا على الباندويث، بس الاي ار جي ار بي احسن من الاو اس بي. ادمن ديستانس 90 وده 110، يبقى احسن راوتنج بروتوكول مين؟ الاي ار جي ار بي. اسوأ راوتنج بروتوكول دايناميك مين؟ ريد فيرجن 1، لان الريد ادمن ديستانس 120 سواء فيرجن 1 او فيرجن 2، بيعتمدوا على الهاب كاونت هما الاثنين، بس الريد فيرجن 1 اسوأ من فيرجن 2 لانه كلاس فول ما بيعتمدش على السبنت. فاسوأ راوتنج بروتوكول ريد فيرجن 1، واحسن راوتنج بروتوكول الاي ار جي ار بي. حد عنده اي اسئله لحد دلوقتي؟ طيب 10 دقايق وبعدين ها؟ لانها بادئين اساسا الساعه 4. يعني مفيش نوم النهارده في الشغل عندي. طيب هعمل ايه؟